الحمد لله الذي جعلنا خير أمة وهدانا للحق طريق الجماعة والسنة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بوصية الله لنا من فوق سماواته، حيث قال: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المسلمون، لا يزال المرء متعجبا وفي نفس الوقت حامدا شاكرا لله حينما يرى أصحاب العقول من البشر يسجدون لبقرة أو صنم، أو ربما يسجدون لهوام الأرض وحشراتها. لا يملك في هذه الحالة إلا أن يقول: الحمد لله الذي هدانا لهذا، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إن نعمة الإسلام نعمة عظيمة لا تعدلها نعمة وإن بلغت، ولا تساويها منة وإن كبرت. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وكل من انحرف عن هذا الطريق فقد خسر خسرانا مبينا. ومن نعم الله علينا أيضا أن من علينا بالعقيدة الصافية الصحيحة التي لا تشوبها شائبة. فقد أخبر صلى الله عليه وسلم أن الناس سيفترقون إلى طوائف كثيرة، طائفة واحدة هي الناجية. فقد جاء عند الترمذي من حديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليأتين على أمتي ما أتى على بني إسرائيل حذو النعل بالنعل، حتى إن كان منهم من أتى أمه علانية لكان في أمتي من يصنع ذلك. وإن بني إسرائيل تفرقت على 72 ملة، وتفترق أمتي على 73 ملة، كلهم في النار إلا ملة واحدة. قالوا: ومن هي يا رسول الله؟ قال: ما أنا عليه وأصحابي. هذه الطائفة هي التي صارت على درب النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه، فلم تلتفت يمينا أو شمالا. وأما الطوائف الأخرى ممن كثرت أسماؤهم وتشعبت أهواؤهم وكثر شرهم، فكلها مستحقة للنيران ومعرضة بنفسها للغضب والخسران. عباد الله، إن الله قد هدى أهل السنة والجماعة من الأشاعرة والماتريدية والمحدثين للوسطية والاعتدال، وجعلهم شامة بين الملل والنحل. قال تعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. قال ابن كثير رحمه الله: أي لنجعلكم خيار الأمم لتكونوا يوم القيامة شهداء على الأمم، لأن الجميع معترفون لكم بالفضل. ولما جعل الله هذه الأمة وسطا خصها بأكمل الشرائع وأقوم المناهج وأوضح المذاهب. لقد صار المسلمون وسطا بين اليهودية التي تعلمت العلم ولم تعمل به، وبين النصرانية التي عملت وعبدت على جهل. وهدانا الله للعلم والعمل معا، وقلنا سمعنا وأطعنا. فعليكم أيها المسلمون بلزوم جماعة المسلمين والسير على نهج القرآن القويم، والتمسك بسنة سيد المرسلين، وتقليد السلف الصالحين، فإنه صلى الله عليه وسلم أوصى بذلك فقال كما عند المسلم: تركت فيكم ما لن تضلوا بعده إن اعتصمتم به، كتاب الله. وفي رواية قال صلى الله عليه وسلم: لقد تركت فيكم ما إن أخذتم به لن تضلوا، كتاب الله وسنة نبيه.
فلا تفارقوا الجماعة يا عباد الله، فإن يد الله مع الجماعة، ومن شذ في النار. فقد جاء عن أبي الدرداء رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: عليك بالجماعة فإنما يأكل الذئب القاسية. بارك الله لنا في القرآن والسنة، ونفعنا بما فيهما من الآي والذكر والحكمة. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.